السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة حكيم فود. Bon، حندير لكم recette خفيف ظريف برك، الواحد ما لقاش واش يتعشى. Bon، لقيت عندي حوته في ال congélateur، décongelيتها وكل. راح نديرو مع بعضنا recette خفيفة نتاع الحوت، هذا النوع نتاع اللو ولا كاينين اللي يقولوا له القاروص. Bon، نظيفة منظفه، كلش امورها مليحة. وهذه تفكروها ال recette تاع الهريسه اللي درناها مع بعضنا باش نستعملوها في ال recette هذه. تابعوا الوصفه، ما تنساوش ديروا لنا j'aime و partage وحفظ الفيديو. Bon، هنا نجيبو الصحن هكا، نحطو لهنا فيه شوية نتاع ثوم لهنا باش نديرو marinade خفيف نتاع الحوته. نحطو معاها شوية نتاع فلفل الكحل، ما نكثروش. نزيدو الحاجة الأهم هي الكمون، voilà، شوية نتاع زيت زيتونة، نحطو شوية زيت زيتونة هكا. ومن بعد نزيدو لهنا الهريسة نتاعنا ذيك اللي خدمناها مع بعضانا. شوفوا ما شاء الله، ها قاعدة كيما هي قدام نهار. شوف شوف ال texture تاعها كيفاه، كيما راكم تشوف فيها. Bon، انا مانيش حندير الملح puisque الهريسه تاعي déjà فيها الملح. نحطو شوية هريسه هنا. اللي يحب على الوصفة تاع الهريسه يدخل juste le profil درك يلقاها الفما. Voilà، هكا marinade خفيف، ما يديناش بزاف وقت، كما نقولوا الواحد عشاء خفيف مش ديما يثقل. كما راكم تشوفوا، شوفوا ما شاء الله. Voilà، اللي يحب يزيد له شوية ثاني معدنوس يزيد له شوية معدنوس. Bon، انا ما لقيتش عندي، donc نكتفي بهذايا برك. هنا نجيبو plat كبير شويه، نرجعو هذا هكا، نحطو الحوته تاعنا، نجيبو ال marinade اللي خدمناه مع بعضنا. حاولوا surtout لداخل في البلايص هذم هما اللي نشبعوهم بالدواوات هكا. Voilà، كيف هكا. كاين مثلا تحب حتى تحل شوي في des parties مثلا كيف هك. Voilà، وتحط الحشوة تاعك لهنا، mariner ها كيما نقولو مليح، دخل مليح الحشوة نتاعك لهنا. Voilà، كيف هك، marinade خفيف خلاص، ما يديناش بزاف وقت، وحنا ليه ليه ودرنا عشاء، ما نكبروهاش بزاف. ها voilà، كيف هكا، déjà الحوته تاعنا déjà هكا واجدة تدخل لل four. Juste ندير لها les garnitures تاعها ونرجع لكم خاوتي. Bon، نجيبو حاجة كيما نقولو هكا تدخل لل four، نرشوها بشوية برك نتاع زيت زيتونه ولا زيت عادي ولا كل واحد كيف يحب. Voilà، كيف هكا، نجيبو البصل نتاعنا، نديرو الفرشة الاولى تاع البصل. كما قلنا عشاء خفيف برك، ما يديركش بزاف وقت، في نص ساعة يحضر لك طول. كما تعرفوا الحوت ما يديش بزاف وقت نتاع طياب. Voilà، كيف هكا، نفرشو ثاني البطاطا نتاعنا كيما هك، اللي نقولو قصيناها كيما نقولو دوائر خفيفة طو برك هكا. Voilà، هكا نحطو ثاني كعبات نتاع طماطم، شرائح صغيرة تاع طماطم. اللي يحب الحار نزيد لها شوية حار كيف هكا. هي هكا، نجيبو الحوتة تاعنا نحطوها كالعروسة هنا هكا. Voilà، كما راكم تشوفوا. واللي بقانا من ال marinade هذا واش نديرو؟ نزيدو له شوية ماء برك ونحطوه مع الحوته. سامحوني دقيقة. علاش نزيدو له هكا؟ باش ما تحرقلناش في. Voilà، كيف الصوص هكا تولي كيف الصوص خفيفة، و juste نفرغوها اللوط en même temps باش ما تلصقلناش. Voilà، كيف هكا، وهكا تكون déjà داخل واجدة ندخلوها ال four. Juste نغطيوها ب papier aluminium وندخلوها لل four.